Gül kuruttum yâri sinemde uyuttum. Yâri sinemde uyuttum. Yar söyledi ben لا بقدر اتصل فيها ولا بقدر روح لعندها حتى. بكرة راح تتجوز وأنا عم بتنهد ومعي بطاقة المقعد الأول وخصلة شعرها. هاي هي عم تدق. شو بدي إلا يعني هلا؟ إني ما بقدر أعيش بدونها أبدا؟ Yardan ayrılmasın أكيد هذا هو الحب، مو صحيح؟ أنا قاعد هون ومكتف إيدي، رح أكسر لك هالكاسة. ها؟ قلت لك تحكي معي، قاعد عم تشرب كاسة ورا الثانية، شو صار لك؟ يعني مانك رجال؟ شو قلتوا؟ لا روح اخطفها، هذا أحسن حل صدقني. شو الحكي؟ اسمع من أخوك. ما بدي اسمع، وانت حاجتك شرب. اللي بيعوف اللي بيحبها مانو رجال. Yar. أعلنتوا نيتكن على الزواج، وعلى أساس إعلانكن للوثائق كلها اللي قدمتوها لإلنا وللمحكمة، ما في مانع من زواجكن أبدا، وما في أي عائق يمنعكم من هالشي. اسمحوا لي أطلب منكم تكرروا قدامنا وقدام الشهود كمان لو سمحتوا، مثل ما بقلكن أنا. الآنسة هيلين، تقبلي تتزوجي بدون ضغط من حدا وبكامل إرادتك وموافقتك الأكيدة من السيد نوران وتكملي حياتك معه؟ هيلين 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 هيلين. لحظة، خير إن شاء الله، شو بدك؟ نزلوا ايديكم عني، في شيء أنا لازم أقوله. على برا ولا؟ أنيس، عروة، اتركوا لنشوف شو بده. مين هاد؟ الشوفير، شوفير هيلين. شو؟ ايه. شو القصة يا معلم؟ شو عم تتسلى؟ لا، هذا عرسي. عن جد؟ يلا لكان. أنسة هيلين، هي أنا اجيت. أنت عزمتيني وقلتي لي إذا ما اجيت بدك تفوتي بسيارتك على محلي مرة تانية، مو هيك صار؟ شو خير يا سيد؟ عندك أي اعتراض على العرس؟ إذا في احكي بسرعة. ايه ستي عندي، وراح قلك اعتراضي مو على هذا العرس، اعتراضي على الدنيا كلها. مو نص هالدنيا ليل ونصها نهار؟ احكي. كل شي بشوفه بالنهار ما بيخليني نام بالليل بنوب. انا بدي العدل، بس الله يوفقك، كيف رح اقدر نام بالمستقبل؟ إذا هالبنت تجوزت هذا الزلمة، حدا فيه جاوبني هلا؟ أنا كمان ما عم أعرف نام. بس هيلين، هيلين، لك شو عم تساوي؟ استنى شوي حالك. نزل. تعال هون، بعتوا لبرا قليل الأدب. تعال، من وين اجانا هاد؟ جاهز جاهز. كتيبة البيض، يلا. جاهزين، اطلاق. يلا. لك شوفي شو عم يصير هون؟ لك شو هاد؟ شو عم يصير؟ لك شو عم يضربوا هدول؟ شو عم يصير؟ لك شو مين هدول؟ شو عم يردوا علينا؟ امشي امشي بسرعة. شو لك حاجة؟ بسرعة بسرعة، يلا شباب. لك شو هالعرس المبهدل هاد؟ امشي امشي. سيد ممدوح، سيد ممدوح اتخبى احسن ما تصيبك شي بطيخة على راسك. لا تخاف علي بنوب، انا عم انتبه على سعادة بنتي مزبوط. Bu yıl böyle deriz aman aman, dumanda hallarımızda haraptır bizim vay vay. Haydi hallarımız haraptır bizim vay vay. Hoppa! Emişim, gümüşüm. Bir hoşum vay vay. Çokça da içtim.